الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سائلة تسأل وتقول: الحامل والمرضع إن خافتا على النفس أو الولد فهل تفطران؟ أقول: وبالله التوفيق. إذا خافت الحامل والمرضع سواء على نفسيهما أو على الرضيع يجوز لهما الفطر، فإن خافتا على نفسيهما كان عليهما القضاء ولا كفارة، وإن خافتا على الرضيع كان عليهما القضاء والكفارة، وبالله التوفيق، وصلى الله على محمد.